उनके पाकिस्तान के मशहूर कुर्रा बतौर मुम्तहनीन के तशरीफ़ फरमा है। मेरी मुराद कारी अब्दुल रज़ाक सानी साहब, कारी सनाउल्लाह साहब, कारी अब्दुल शकूर फिरोज साहब और मेरी बाईं तरफ कारी याहिया साहब तशरीफ़ फरमा है, जो बच्चों से सवालात करेंगे। अब प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ किया जाता है। सबसे पहले मैं दावत देता हूँ हमजा इमरान बिन ज़ाहिर इमरान। नहीं मदरसे का नाम है ना शहर का नाम, सिर्फ तालिब इल्म का नाम। वो हमजा इमरान बिन ज़ाहिर इमरान तशरीफ लाए। तलबा नाम सुनकर जरा जल्दी से तशरीफ आ लेते हैं। सूरत अत-तग़ाबुन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। या إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا إنما ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. سورة الحشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. سورة الطور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك. तशरीफ लाते हैं सुहेब अब्दुल शकूर बिन अब्दुल शकूर। सुहेब अब्दुल शकूर बिन अब्दुल शकूर।
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بكل شيء عليم. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله عليم بذات الصدور. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أزغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون سنفرغ لكم أيها الثقلان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. अब तशरीफ लाते हैं मोहम्मद फैजान आसिफ बिन मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद फैजान आफिस बिन मोहम्मद आसिफ। बेटा घबराने की कोई बात नहीं, तरीके से कैसे आप करते हैं, कैसे परेशान होने वाली बात नहीं। सब आपके सामने असाधा है, आप यहाँ आए हैं तो मोहम्मद मराठी के सामने परेशान होने वाली बात नहीं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
مسبوقين على أن نبدل خير وما نحن ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسول يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. अब तशरीफ लाते हैं मोहम्मद शर्जील बिन शाहिद महमूद। मोहम्मद शर्जील बिन शाहिद महमूद। قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا لمنقلبون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا لمنقلبون. إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب. إن عذاب ربهم غير مأمون. إن عذاب ربهم غير مأمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما तशरीफ लाते हैं आपके सामने कासिम फारूक बिन फारूक रहमान। कासिम फारूक बिन फारूक रहमान। ومن لم يؤمن بالله ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يؤمن بالله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. إنما النجوى من الشيطان ليخذل الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذرهم وينتهوا اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. فإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم तशरीफ लाते हैं मोहम्मद अब्दुल्ला आसिफ बिन मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद अब्दुल्ला आसिफ बिन मोहम्मद आसिफ। كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا ولكل درجات مما عملوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب. खामोशी के साथ तिलावत कलाम पाक सुने। आपकी वजह से सुनाने वाले जो हैं वो डिस्टर्ब हो रहे हैं। आपसे मुल्तवी सुन के जरा खामोशी इख्तियार करें। तशरीफ लाते हैं कि उस्मान अहमद बिन मोहम्मद अहमद अगला बच्चा कि मोहम्मद सोबान बिन मोहम्मद आजम فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر ولقد إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم
ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرم तशरीफ लाते हैं शाहज़ेब जमील बिन जमील शाहज़ेब जमील बिन जमील السلام عليكم. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات وما في الأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه وما هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح. بسم الله الرحمن الرحيم. وكنا
نكذب بيوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم عن الشفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين السلام عليكم. तशरीफ लाते हैं हाफिज अनस शबीर, हाफिज हसन शबीर बिन मोहम्मद शबीर, हाफिज हसन शबीर बिन मोहम्मद शबीर। ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة هم العدو. يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لا ترفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء. इस प्रोग्राम की सदारत के लिए मैं दावत देता हूँ अपनी जमात के बुजुर्ग कारकुन और बुजुर्ग नवाजी मोहतरम जनाब हाजी मोहम्मद अली साहब को कि वो आगे तशरीफ ले आए। हमारी जमात के बुजुर्ग आगे तशरीफ ले आए। हाजी मोहम्मद अली साहब से गुजारिश है तो आगे तशरीफ ले आए। मैं दावत देता हूँ अब्दुल अहद चीमा साहब जिसके मुकाबले के लिए तशरीफ लाए हुए हैं। अब्दुल अहद
आगे तशरीफ लाते हैं अबू बकर ज़हीर बिन मोहम्मद ज़हीर। अबू बकर ज़हीर बिन मोहम्मद ज़हीर। يتنازعون فيها كأسا لا لهم فيها ولا تأثيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطور مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يتنازعون فيها كأسا لا لهم فيها ولا تأثيم. وأقبل بعضهم على بعض يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المنافقون مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا اذهب إلى فرعون إنه طغى. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر ويسعى فحشر فنادى فقال अबू बकर साही बिन खालिद साही तशरीफ लाते हैं। अबू बकर साही बिन खालिद साही। अस्सलामु अलैकुम। ولا يؤذن لهم فيعتذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأرض
هذا يوم الفصل جمعناكم الأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. سورة القمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا سنة الله التي قد خلت من قبل سنة الله التي قد خلت من قبل. سورة الفتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون خبيرا. هم الذين كفروا وصدوكم मुगीरा बिन मोहम्मद मुश्ताक तशरीफ लाते हैं। मुगीरा बिन मोहम्मद मुश्ताक। السلام عليكم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتوذروه وتوكروه بكرة وأصيلا. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات وحملناه على ذات ألواح ودسر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية
فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذب الثمود بالنذر فقالوا ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. तमाम तलबा से दरख्वास्त है कि वो वाहिद तशरीफ ले जाएं। आपके लिए चाहे जो वक्फा है 10 मिनट के बाद दोबारा इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुकाबले को शुरू किया जाएगा। तमाम तलबा मस्जिद के बाहर से ही तशरीफ ले जाएंगे। तमाम तलबा बाहर और अल्लाह के फजल से सैकड़ों लोग आपके इस जामे के प्रोग्राम को देख रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ बड़ी कामयाबी और कामरानी के साथ ये प्रोग्राम अपने इख्तिताम की तरफ जाएगा अल्लाह के मदद से। अब तशरीफ लाते हैं अब्दुल राफे बिन मोहम्मद शुएब। अब्दुल राफे बिन मोहम्मद शुएब। अस्सलामु अलैकुम। ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ولو كره المشركون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله
ولو كره المشركون. आगे तशरीफ लाते हैं मोहम्मद सुबहान बिन मोहम्मद शुएब। मोहम्मद सुबहान बिन मोहम्मद शुएब। والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها ونفخ في الصور نفخة واحدة. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. فإذا هم وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك हाफिज हसन शबीर बिन मोहम्मद शबीर तशरीफ लाते हैं। हाफिज हसन शबीर। अब्दुल्ला अशफाक बिन मोहम्मद अशफाक। अब्दुल्ला अशफाक बिन मोहम्मद अशफाक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने 30वें पारे से सवाल किया है। इसकी कुल सूरतें 37 हैं। सूरत अब्बास मक्किया। इस सूरत में 40 आयत और 1 रुकू है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल्ला इन्नहा तज़किरा फमन शाअ ज़करह। في
صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره إنما أموالكم وأولادكم فتنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وأنفقوا مما رزقناكم وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم السلام عليكم. नाम बोलना बेटा। अब्दुल्ला अशफाक बिन मोहम्मद अशफाक। अब्दुल्ला अशफाक बिन तशरीफ लाते हैं इस्माइल बिन मोहम्मद शहजाद। इस्माइल बिन मोहम्मद शहजाद। السلام عليكم. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم فقال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالوا له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل والله عليم بذات الصدور. وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم.
तशरीफ लाते हैं मोहम्मद अंसर बिन मोहम्मद असगर। मोहम्मद अंसर बिन मोहम्मद असगर। وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. दो जगह أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء. तशरीफ लाते हैं इस्माइल बिन कमरुज़्ज़मान। इस्माइल बिन कमरुज़्ज़मान। आगे तशरीफ लाते हैं उस्मान बिन अब्दुर्रहमान। उस्मान बिन अब्दुर्रहमान। अस्सलामु अलैकुम। كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني عني رسول الله إليكم
أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم من قبل أن نبرأها إن ذلك ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها ولا في أنفسكم من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لا يستوي منكم من أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم तशरीफ लाते हैं हुसनैन अली बिन मोहम्मद शफाकत हुसनैन अली बिन मोहम्मद शफाकत الصلاة جزاء بما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالده بسم الله الرحمن الرحيم يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيما حكمة بالغة فما تغني النذر. بسم الله الرحمن الرحيم حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يوم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. पहले सवाल में आप तहफ़्फ़ुज़ पढ़ें, आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ें, उसके बाद जब पूछा जाए आप डायरेक्ट सवाल से जवाब लें। तहफ़्फ़ुज़ और बिस्मिल्लाह में सही को जवाब पढ़ लें काफ़ी है। तशरीफ लाते हैं अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद शुएब अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद शुएब या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुब्तिलू अअमालकुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق
سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد من خشي الرحمن بالغيب وجاء أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون तशरीफ लाते हैं अहमद हुसैन बिन शेख मोहम्मद उस्मान। अहमद हुसैन बिन शेख मोहम्मद उस्मान। فلله الآخرة والأولى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلله الآخرة والأولى فلله الآخرة والأولى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون तशरीफ लाते हैं मोहम्मद जुमर बिन यासर इकबाल। मोहम्मद जुमर बिन यासर इकबाल। अस्सलामु अलैकुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا الآيات لعلكم قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور. الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد أنزل الله إليكم ذكرا. इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसकी एक नेकी भी हमारे नामा-ए-आमाल में लिखी जा रही है। तशरीफ लाते हैं हैदर ज़मान बिन ज़मान खान। हैदर ज़मान बिन ज़मान खान। وغدوا على حرد قادرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا
عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة يأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. तशरीफ लाते हैं तलाल बिन खालिद। तलाल बिन खालिद। السلام عليكم. أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم كثيرا من الأمر فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي. तशरीफ लाते हैं वजीहुल हसन बिन महमूदुल हसन। वजीहुल हसन बिन महमूदुल हसन। السلام عليكم ورحمة الله. متكئين عليها متقابلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. أعد الله لهم عذابا
وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصلي तशरीफ लाते हैं उमर नाइम बिन मोहम्मद नाइम। उमर नाइम बिन मोहम्मद नाइम। السلام عليكم ورحمة وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناك وبرزت الجحيم لمن يرى. وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. ونزلنا من السماء ماء مباركا ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك النشر. السلام عليكم. तशरीफ लाते हैं अफनान ज़हीर। अफनान ज़हीर। मोहम्मद मुगीरा खलील बिन खलीलुर रहमान। मोहम्मद मुगीरा खलील बिन खलीलुर रहमान। إن المتقين في جنات وعيون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر هذا نزلهم يوم الدين هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون محمد بن سميع الله. السلام عليكم. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها عذابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. तशरीफ लाते हैं हामिद नवाज बिन मोहम्मद नवाज। हामिद नवाज बिन मोहम्मद नवाज। ينبه الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
الرحمن الرحيم ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه قرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل तशरीफ लाते हैं अली आरिफ बिन मोहम्मद आरिफ अली आरिफ बिन मोहम्मद आरिफ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا وتمتعوا قليلا كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين إني ظننت أني ملاق حسابيه إني
حابية فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم. तशरीफ लाते हैं मोहम्मद वलीद बिन खुरम नवाज। मोहम्मद वलीद बिन खुरम नवाज। ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده وينصرك الله نصرا عزيزا. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. तशरीफ लाते हैं अब्दुर्रहमान जावेद बिन मोहम्मद जावेद। अब्दुर्रहमान जावेद बिन मोहम्मद जावेद। तशरीफ लाते हैं हाफिज अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद एजाज। हाफिज अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद एजाज। ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط
وأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لكم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل नमाज का वक्फा किया जाता है। नमाज के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ यहीं से मुसाफिर को आगाज़ किया जाएगा। नमाज का 5 मिनट का टाइम अभी है। तशरीफ लाते हैं मोहम्मद ताहिर बिन मोहम्मद आज़म। इसके बाद इंशाअल्लाह नमाज का वक्फा करते हैं। मोहम्मद ताहिर बिन मोहम्मद आज़म। لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا. नमाज के वक्फे के बाद इंशाअल्लाह
दोबारा यहीं से वो साथ का शुरू किया।